فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا. ما شاء الله ما شاء الله. ربي يحفظك ويحميك من كل شر الحاسد والحاقد. حبيبي ما شاء الله ابو يوسف، بارك الله في عمرك. رسولا أجنحة مثنى وثلاث يزيد في الخلق ما يشاء. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا. حفظك الله من العين السوء. ما شاء الله. الله أكبر. يزيد في الخلق ما يشاء. يزيد في الخلق ما يشاء. إن الله على كل شيء قدير. الله ما شاء الله. إن الله على كل شيء قدير. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها فلا ممسك لها وما يمسك فلا
ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. ما شاء الله. الله التكبير. الله أكبر. التكبير. الله أكبر. يا صحابة. زلزال. وهو العزيز الحكيم. يا أيها الناس نعم نعم ما شاء الله. يا أيها الناس اذكروا نعمة ما شاء الله. بارك الله في عمرك. بارك الله في صوتك. قول بيوا سبحان الله سبحان الله. الله صبر وعنا مجمد لك. هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء الله يبارك فيك. لا إله إلا هو فأنا تؤفكون. الله. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير
بارك الله عمرك. اللهم اشرح صدرك. يا رب يا رب يا رب. هل من خالق غير الله يرزقكم؟ هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟ لا إله إلا هو. لا